سلام البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. انا في نعمه والحمد لله. قابلتكم بهذا الطابلو كما راكم تشوفوا تاع الوان العلم الوطني والنشيد الوطني، على خاطر اليوم هذا يصادف 18 فبراير اللي هو يوم الشهيد. داروا لهم يوم normalement تفكروهم طول العام، لو كان ما هما ما رانا نتنعموا بهذا الاستقلال والحرية ورانا نتنعموا بخيرات هذا البلد. ان شاء الله هذا الجيل يكون واعي ويحس بقيمة التضحية، ويقعدوا toujours يقراو ويروحوا يزوروا اماكن اللي فكروهم بهاد الزعامه بهاد الشهداء. البنات شوفوا معايا، انا نوجد في بسبوسه à l'ancienne بالسميد، خاطر يما الغالية راهي جاية عندي، وهذا week-end يوم العادة دائما تزورني في ال week-end، يعني كي تكون تسمح لها الفرصة. انا هنا ندير لها بسبوسه à l'orange، راكم تشوفوا zeste تاع l'orange اللي هي تشينا، puisque راهي متوفرة دوكا، وانا déjà راني وجدت العوله تاعي. ملاح التحضيرات اللي نوجدوهم من قبل، parce que دوك على déjà رانا في شعبان والناس راهي بزاف اللي راهم مع nettoyage، مليح كي يكونوا وجدوه من قبل. البنات انا نحب كي تجيني ميمتي ندير لها حاجة تقليدية، نقعدوا نتفكروا يامات زمان ووقت زمان وناس زمان، لخاطر حلوين حكايات زمان، حلوين بزاف والله. كي تعود تقعد ميمتك ولا امك ولا جداتك تحكي لك، ça fait un très grand plaisir والله، غتحسوا بواحد الفرحة في قلبكم، surtout كي تقعدوا في الليل تقصروا على هكذايا بكري وكيفاش كانوا عايشين هما، déjà يكون عندهم un plaisir خلاص، شغل راحوا لهم كاع يتيك ريحه زمان راحت لهم. بنات انا شوفوا معايا، حبيت انايا ندير لها هذيك القعدة تاع زمان. انا وصلت ميمتي شوفوا، وراني حطيت لها هذيك سنيوه القهوة، وحبيت قلت لها يما شوفي نطيبوا القهوة على كما يقولوا بالطبع والشان كما ناس زمان، على النافخ وعلى الفحم. قعدنا نطيبوا في ديك القهوة، راكم تشوفوا ميمتي الغالية هي اللي طيبتها لي البنات، هي تعرف لها مليح. تروح لها غير بالعقل، وداك الفحم قاعد يشعل ودفانا الدار ولا غير دفاها. وقالت لي ميمتي تخلط هذيك القهوة حتى تطلع لها الرغوه. voilà كي دير رغوه صافي، هذيك هي ريحه القهوة بانت وراهي خرجت في الدار. كي كانت طيب فيها ولا غير الدار كامل تنسمت بريحتها. الله الله على ديك الريحة. وعلى بالك هاد الامور تاع كيما اللي كانوا عايشين بهم ناس زمان، يعلموا الصبر، يعلموا الانسان يكون انسان قانوع، والله غير فيها حكمه كبيرة. ما تقولوش هكذايا على بها عندهم هكذاك ناس زمان هذاك الصبر، وحنا عندنا القلق وعندنا الوسائل هادو اللي راهم عندنا تاع تكنولوجيا، فيهم ال positif فيهم تاني négatif. وهنا كي قعدنا وشربنا هذيك القهيوه، جبت المسك ديالي اللي هو مسك العود، درته في الاخر وزاد عبق لنا حتى هو، حطيته فوق الجمر وطلقنا ديك الريحة شابه في الدار. وقالت لي يما بكري كنا نحطوا هاد القهوة تاع الفحم تاع النافخ ونحطوا قدامها ال vase تاع الحبق الله الله ولا تاع النعناع، ورانا نشربوا هذيك القهيوه. انا ما كانش عندي، بصح قلت المرة الجاية ان شاء الله بربي نكون موجدته لها. هنايا شربنا القهوة الله الله بالبسبوسه. يما قالت لي ولا غير كانت في خاطري حاجة حلوة، ونتمنى دائما تزرع لها هذيك الفرحة. والدينا ان شاء الله ربي يطول في عمرهم ويكونوا راضيين علينا. هنا البنات شوفوا البسبوسه كيفاش خرجت لي، قطعتها des carrés. واش نقول لكم، مع العشية كملنا قهوة تاعنا، نضنا الله الله دخلنا الكوزينة، درنا هذاك العشاء. يما درت لها هذاك العشاء تاع هي حباتو في الحقيقة، قرنون وجلبانه باللحم، حاجة خفيفة هكذايا، بلا بروتوكول بلا كلينا. قلت لك هذيك القعدة à l'ancienne هذه هي، ما كان حتى حاجة، ما فيها حتى بروتوكول، ما فيها حتى بريستيج. شوفوا معايا البنات، انا هذه هي الخرجة اللي كنت نقول لكم عليها. اخي كما العادة نديرو فيديو، نديرو فيه خرجه، نديرو فيه recette. هنا راني ديتكم معايا في ال transport البنات، عولت ندير sport، هذه هي راني مديسيديا. وبديت قلت نبدا ب la marche، هي الحاجة الاولى، parce que دائما طوموبيل ما كاش كيفاه كاع ما نمشيو مليح، نديرو sport. هنا راني ديتكم معايا وين انا رايحين، انا رايحين la Casbah. ما كاش بلاصة تتفكرنا بالشهداء وتفكرنا بزمان كيما la Casbah. هنا درت لكم جولة خفيفة في ساحة الشهداء بنات. انا خديت transport كيما كنتو تشوفوا المترو ورحت لساحه الشهداء، حاجة يعني rapide et tout. البنات شوفوه معايا، هنا راني نوري لكم quelques détails اللي لقيتهم في ساحة الشهداء، parce que لقيت d'occasion هذاك النهار ما كاش كيفاه هايلة. هادو سرابت 10,000 la pièce، ولا غير يهبلوا شابين تاع رمضان وكامل. هنا راني كيما راكم تشوفوا طلعت كامل من القواس وطلعت على جامع كاتشاوا ورحت وصلت لجامع اليهود. بصح واش نقول لكم، هذاك ال marché تاع جامع اليهود الحالة كاع ماشي propre، الله يهديهم ونقول لهم ان شاء الله الله يهديكم، نظفوا نقوم وراكم، راكم تعرفوا ال commerce واش يدير. هنايا راني طالعه طلعت تاع زنقات تاع ساحة تاع la Casbah عفوا. هنا وصلت شوفوا لدار الشهيد علي لابوانت. انا comme صادفت يوم الشهيد لقيت يعني الدار. الطلبة ولقيت les guides معاهم وسمعت القصة تاع علي لابوانت الزعيم الشهيد. قالوا بلي هذه يعني الحكاية تاعو انه في هذا الدار فجرت فرنسا بهم هو وشهداء واحد اخرين، وكانوا مدنيين حتى اطفال، فجرت بهم هذا الدار، رابت كامل عليهم. وحنا الحمد لله عاودوا رموها وداروها كمتحف نروحوا نزوروه ونتفكروا العظمة تاع الشهداء تاعنا. بنات هنايا انايا واش نقول لكم، كنت نشوف هذوك الطلبة ونقول ان شاء الله ترفدوا المشعل وتشدوه وتعرفوا قيمة التضحية اللي داروها الشهداء والرجال تاع بكري. شوفوا معايا هنايا، هنا كيما راكم تشوفوا تاع تشوفوا الحوانت، الله باك حوينتات صغيورين دايرين فيهم الحلوى التقليدية، دايرين فيهم النحاس. شوفوا معايا هنا البوطوات كانوا partout وين تمشوا، parce que علاش كيما يقولوا قديمة و ça se peut تطيح ولا كانوا مرمينها غير بالبوطوات هكذاك. هنا وصلت طلعت الفوق حتى الباب جديد، خرجت في الدار تاع وريده مداد، الشهيدة وريده مداد. انا قعدت شوية هنا un bon moment parce que علاش كاين lycée قريت فيه وريده مداد في الحراش، فكرني وتفكرت يعني ايامات زمان. بنات شوفوا معايا كملت طريقي هنا، راني فوق في باب جديد. شوفوا les ruelles تاع الزنيقات تاع سحتشو تاع la Casbah عفوا، شحال شابين و propres نقيين، ماشي كيما في جامع اليهود لتحت. هنا شوفوا البنات كانوا الطلبة، كانوا كيما قلت لكم les immigrés، كانوا les étrangers. هنا هادو يعني des petits هكا دويرات صغيورين يديروا فيهم، يبيعوا حاجة تقليدية، يبيعوا لاتاي، يبيعوا الماكلة. كان بزاف الاكل التقليدي هنايا، تشموا ريحه زمان تاع الصح. صحتو هذا اللي مازال ما عفوا فيه la Casbah. بنات اللي مازال ما راحتش la Casbah راهي تراطي. واش نقول لكم، اللي تحب دير sport كيما انا، طلعت الطلعة كامل ومن بعد عاودت وليت حبط، ولا غير sport هايل ما كاش ما خير منه. عمدوا معاكم غير القرعة تاع الماء تاعكم ويلا روحوا ديروا sport تما وتزيدوا تشوفوا تنساو رواحتيكم. انا شوفوا لي القعدات هذوك تاع لا سنيوات، السني تاع لاتاي وهذاك طابوغي، قاعدة à l'ancienne هايلة. وانا هنا كنت نمشي ونقلب على les petits restos اللي يسموهم دايرينهم à l'ancienne، فيهم كل حاجة تقليدية، الماكلة التقليدية كامل فيها. سمعت بهم déjà وكنت يعني مقررة نروح نزورهم ونشوفهم ونصور تما هذيك القعدة. شوفوا لي شحال propre la Casbah، شوفوا لي شحال propre، شفتوا les vastes les pots تاع نوار الله وما تلقاوش والو propre. les ruelles تاع هذوك الزنيقات الصغيورين غير هكا ضيقين شابين وفيهم ال calme. كاين des زنيقات وين كانوا فارغين هكا فيهم واحد ال calme تتكالماو. وكي كنت حاطه البنات عفوا حسيت بهذاك l'effort physique اللي درتو، parce que تحسوا بالعيا واش نقول لكم. بصح درت ال courage وقلت وما تكونش ان شاء الله اخر مرة نزيد نولي ليها ونزيد نديكوفري، parce que كبيرة وواسعه وقد ما تقولوا شفنا وما ديكوفريوش كلش. وعجبوني تاني واحد الحوينتات صغيورين تاع نيتوايو النحاس، هذيك اكبر بلاصة اللي حسيت بها بريحه زمان. هنا البنات شوفوا راني لقيت هاد le resto اللي كنت نقلب عليهم. voilà هو بويته صغيرة، دويره صغيرة voilà، طيب يحطوا لكم كامل les plats traditionnels اللي حبيتو كامل. حتى شوفوا حتى القطة وعجبتها القعدة هذيك، باش نضحكوا برك شوية. البنات شوفوا معايا هنايا هذه القعدة كيفاش تو، هاوليك ال vase تاع الحبق اللي كنت نقول لكم عليه. انا هنايا كومونديت غير comme حبيت ندير sport، ما لازمش ناكل ni العجين ni والو، شهاتني رشته شهاني طعامي ما قدرتش. ما عندهم à part les frites هكا حاجة simple، هاكو تشوفوا حتى les frites وجابتها لي بواحد البنه ولا غير تاع زمان هايلة، مانيش نيكزاجيري ولا غير بنينه صح. وهذيك القعدة كانت بالشعبي، الله الله ديركم la musique هكا خفيفة تاع الشعبي. وهاد le resto اسمو دار يما كاسبا، روحوا زوروه. واش نقول لكم قاعدة فيه الله الله ترد الروح. Les prix تاوعو bien sûr ماشي بزاف غاليين mais quand même شوية. هنا كتشوفوا الطابوريات وسنيوات تاع لاتاي، هادوك les ruelles هادوك الزنيقات كامل كانوا هكداك، تفطري منا وتحطي تجوزي تشربي كيما كتشوفي لاتاي برا propre عندها بنه واحدة اخرى. وكما كتشوفوا هنايا ديك العين la Casbah، بصح هذا معروفين بالعيون. و tellement عجبتني هاد la visite la Casbah ولا غير نسيت روحي حتى قريب فاتني transport، نسيت عن بالي راني جاية par voiture، فكرت وهبطت rapidement ال transport ووليت لداري. وكملي دخلت للدار وانا نحكي على la Casbah. البنات bon انا نسكن في الجزائر ونعرفها، mais بصح كي تروحي تدقي فيها bien وتقلبيها زنقه بزنقه تعرفي تتفكري كامل الناس زمان، وتتفكري الثورة والثوار كيعودوا يحكوا لك، surtout كي اللي يحكي لك l'histoire تاعها اللي يكون وليد البلاصة هذيك. وفي la fin تاع la vidéo نقول لكم هكا quelques conseils. ربوا ولادكم على حب الوطن، ربوهم حب الوطن من حب الله. ونقول لكم الى الملتقى ان شاء الله فيديو اخر. سلام.